سلام الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير. حكايتي اليوم صراحة بزاف بشعة صرات في الجزائر وبالتحديد في سيدي بلعباس. هزتنا سيدي بلعباس وحتى الرأي العام. صراحة قضية ماشي سهلة لأنه ماتوا فيها 7 أشخاص ومنهم أطفال. يلا نبدو في الحكاية بلا ما نطول عليكم. ما تنسوش تخلوا جيم وتابونيو وهكذا يوصلكم جديد. في 1 فيفري 2003 واحد سكان العمارة جاية في حي سوليكوف سيدي بلعباس عيطوا للشرطة لأنهم شموا ريحة بزاف كريهة تخرج من واحد لابارتومون جاية في الكاتريام ايطاج. سما قالوا باينة كاينة حاجة بيزار راي صارية في هذيك الدار. وصلت الشرطة إلى عين المكان وفعلا كونفيرميو باللي الريحة ماهيش نورمال. وزيد واحد من الجيران اللي بلغ على هذا الشيء قال اللي عنده مدة ما شاف إنسان خرج من هذيك الدار. الشرطة عيطت للبومبي اللي حكموا السلم ديالهم وطلعوا به للطابق الرابع ودخلوا من الطاقة. بالك تقولوا علاش ما كسروش الباب ودخلوا ديريكتومون، تبان سهلة أكثر، لكن تخيلوا لو كان الباب يكون بلاندي تسمى صعيبة بزاف يكسروه. تسمى الدخول من النافذة يكون أحسن. عميد الشرطة هو اللي عطى التعليمات اللازمة بشكل اللي لي بومبي يدخلوا للدار ما يخصوش مسرح الجريمة إذا كاين جريمة. على كل حال غير دخلوا لي بومبي للدار طاحوا في منظر يخوف، صح فيلم رعب. صابوا عدة جثث غارقة في بقعة دم في كامل الشقة. تخيلوا بركة واش حسوا لي بومبي كي دخلوا للدار، صح رعب. صابوه بالتحديد 7 جثث في حالة تعفن متقدمة، وهذا الشيء اللي خلى الريحة تنشم حتى من برا. دم وجثث في كل مكان وبينهم جثث أطفال. تخيلوا فتحوا لي بومبي الباب للشرطة وكيل الجمهورية بلا ما يتوشوا حتى حاجة، لأنه باينة هذوك الأشخاص انقتلوا مشي أفير تغاز ولا تفتح. اتضح أنه الجثث كانوا 3 نساء و4 أطفال نقل بالجثث ديالهم. يعني اللي قاموا بالجريمة ما كفاهمش أنهم قتلوا أشخاص ومنهم يعني أطفال، بل ثاني شوهوا الجثث ديالهم وحطوهم في اماكن مختلفه في الشقه. اثناء المعاينه وجدوا الشرطه العلميه بزاف صوالح بالك تخليهم يصيبوا القاتل. شوفوا واش صابوا، صوره مقطعه يعني مفتة وديلي فرد فامي مقطعين ثاني. وفي المطبخ صابوا شاقوره صغيره ومعمره بالدم. تم داو البصمات اللي فيها وداو كامل العينات اللي وجدوها في المنزل. باش بدا التحقيق خلص المعاينه في مسرح الجريمه على 1 تاع الصباح وردوا لي بومبي كامل الجثث. لكن شكون عمل هذا الشيء؟ شكون هذا الوحش البشري اللي خلاه قلبه يقتل 7 أشخاص ومنهم 4 أطفال؟ وعلاش عمل هذا الشيء؟ كيفاش عطاه قلبه؟ هاد الأسئلة كامل جاوب عليها التحقيق وراسكم رايح يحبس تاع الصح. غير بدا التحقيق عرفوا المحققون باللي الشقة هذيك تاع عمرها واسمها نصيرة وعندها 3 ولاد مطلقة وراحت تسكن في هذيك الدار بعد ما طليقها توفى. تسكن مع أختها اللي اسمها داليا واللي عندها بنت. وآخر شخص صابوه مقتول في هذيك الدار هي صاحبتهم اسمها ميمونة. تسمى كاين نصيرة أختها وصاحبتهم ولادهم 4. بشرط بعد ما عرفوا هوية المقتولين بداو يسقسوا في الجيران، هل سمعتوا عياط، سمعتوا الضريب، يعني حاجة تقدر تنفعنا منهم. قالوا ما سمعنا حتى شيء. وكاين منهم قالوا باينه بلي هاد لافير افير تاع ارهاب، باسكو رانا في 2003. هي صح الارهاب في 2003 انقص بزاف، مي كان خطره على خطره يسمعوا صوالح هكذا، خاصه انه العائله كامله انقتلت. هنا المحققون قالوا لا ماشي افير تاع ارهاب، باسكو الارهاب كانت عندهم طريقه خاصه كيفاه يقتلوا. وزيد الارهاب علاش يقطعوا صوره وعلاش يقطعوا لي فريد فامي ما عندهم حتى معنى. تسمى استبعدوا العمل الارهابي وقالوا باللي الشخص اللي عمل هذا الشيء يكون يعرف العائله. هذه اول حاجه. وثاني حاجه باينه باللي حب ينتقم لسبب معين ومجهول. كي سقسوا الشرطه الجيران مليح قالوا لهم يا ودي هاد الدار عندها سمعه ماشي مليحه، عندهم بزاف الناس تدخل وتخرج حساكم، بزاف شراب سهرات، وزيد خطره على خطره ينوضوا يتضاربوا. تسمى السمعه ديالهم صح ماشي مليحه. كل الجيران كانوا يروحوا لعندهم باش يسلكوهم ولا يعني باه يهضروا معاهم، يقولوا لهم مكان ما دخلكم، ويبدو يسبوا ايدو. تسمى الجيران يفيتوا المشاكل. قالوا لهم تسمى ديما السكا والعياط. تسمى احنا حسبت لنا ليله عاديه ولا هذا الشيء ما عيطوش للشرطه ولا حاجه كيما هكذاك، باسكو موالفين للاسف. هنا المحققون بداو يشكوا في عائله طليق نصيره يعني مولات الدار. اذا تشوفوا قلت لكم باللي نصيره اللي هي مولات الدار كانت مطلقه وطليقها توفت، تسمى شكوا في العائله ديالو، خاصه انه الدار عندها سمعه ماشي مليحه. ثم قالوا بالك عائله طليق المتوفي حبوا ينتقموا منها باسكو وسخت اسم طليقها. وكاين سبب اخر خلاهم يكونوا عندهم هذا الشكوك، واللي هو خو طليقها المتوفي عنده سوابق قضائيه، لانه واحد العام رمى مرته من الطابق الرابع وتوفات. تم الشكوك راح تحول خو طليقها المتوفي يعني عم ولادها. لكن كي جابوه للمركز باش يديروا معاه استجواب قال لهم عبالي بلي طليقة خويا خرجت الطريق، لكن مانيش مهبول باش نقتل 7 اشخاص ولا نقتلها هي على جال هذا الشيء، خاصه انه خوه مات زيد طليقه ديالو، زعما ماشي الارمله ولا.
سما ما يهموش هذا الشيء. الشرطة تحققت أكثر في الموضوع، ومن بعد استبعدوا فكرة أنه هو اللي قتل 7 أشخاص. هنا المحققون طاحوا في أزمة تاع الصح، ما صابوا حتى دليل يبين شكون هو القاتل. حصلوا تاع الصح، سما فتحوا خلية أسماء وجمعوا كامل المعلومات اللي عندهم. بالك معلومة واحدة تقدر تبين لهم الطريق ويتبعوها. أي داروا حتى رجعوا للصورة المقطعة. إن عميد الشرطة قالهم دبروا راسكم، التصويرة لازم تسقموها، باسكو اللي قطعها باينة باللي حب يخبي حاجة، يعني ما عندوش سبب باش يقطعها. صح بيزار، المشكلة انه الصورة مقطعة في ديت، يعني صعيب بزاف يعاود يسقموها وترجع صورة عادية نورمال. قعدوا معها اكثر من 7 سوايع وهنا الصورة اتضحت، والمحققون عرضوها على افراد الشرطة وعلى المواطنون. بالك على ربي يعقلوا الناس اللي كانوا فيها. في ضربة واحد من افراد الشرطة عقل واحد المرة كانت قاعدة بين نصيرة مولات الدار واختها يعيطوا لها عباسية. الشرطة بعثت لها كونفوكاسيون باش يديروا معها استجواب. عيطوا لها قاتلهم ايه هادي حبيبتي، هادي نصيرة موالفة نروح عندها للدار. المرة الاخرانية اللي شفتها فيها هي نهار اللي 4، يعني 4 ايام قبل حدوث الكارثة. قاتلهم رحت عندها باش نشوف فيلم، يعني كاسيت فيديو. جابوا لها صاحبها محمد. شكون هذا محمد؟ قتلهم انا ما نعرفوش، عبالي باللي اسمه محمد، شفتو جاي من تخمرت. سما ما عندها حتى معلومة على هذا السيد ابختي لو فيت كو جاي من تخمرت. على هذا الشيء المحققون راحوا لتخمرت لتيارت ولاو يحوسوا على كامل الرجال اللي اسمه محمد. تخيلوا، يعني مهمة بزاف صعيبة، ما كان عندهم حتى حل اخر. حتى صاب واحد الراجل قالهم نعرف واحد اسمه محمد يكون وليد خالتي، يروح بزاف لسيدي بالعباس. كي داهم ليه ما كان حتى واحد ما صابوش هنا. الشرطة حصلوا شوية، واحد الضابط جاتو انيدي راح عند ام محمد، يعني ما كانش لابس لبسة تاع الشرطة، قالها انا صاحب محمد تعيشي اعطيني الامانة اللي عطاها لك. يعني هو ما على بالوش اذا كان امانة كيما هكذا ولا لا، يعني سحر مراشي باه يجيب الصحيح. قالوا انا ما عنديش امانه، خلالي برك كاسيت فيديو. هذيك كاسيت فيديو كانت نفسها اللي شافتها العباسيه عند ناصره هذاك النهار. سمعنا تاكدوا باللي هذاك محمد هو نفسه اللي كان خليل ولا زوج ناصره. بداو يحوسوا عليه حتى صابوا دارو وراحوا لعنده على غفله. فتح لهم الباب والشرطه وراو له امر التفتيش ودخلوا مباشره للدار. وهنا الدار قلبوها، يعني ما خلوش بلاصه ما حوسوش فيها. يعني التحقيق كان كامل حابس. في ضربه عاود قلعت سما باينه باللي تاخذوا بعين الاعتبار كامل التفاصيل، ويلي راحوا له على غفله صابوا صوالح بزاف بيزار. صابوا بدون معمر جافيل والداخل فيه موس، وكي سقسوه وشنو هذا الموس قالهم ما على باليش، حطيته تما برك. وداو الصباط والموس للتحليل، تسمى محمد ولا المشتبه به الاول. سيرتو كو صابوا ادله خطيره على محمد انكر كل شيء. قالهم ما نعرفش هذه نصيرة، ما نروح بالعباس. لكن الشرطة حطته أمام الأمر الواقع، لأنه كان بين يديهم بزاف أدلة. قالوا له مثلا باللي العباسية صاحبة نصيرة شافتك في دارها وشافتك هذاك النهار، وأون بليس دو سا أنت اللي جبت الفيلم وزيد صبنا في دارك هذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء. تسمى السيد اتخلخل واعترف بكل شيء. صح الشرطة قتلهم أعطينا حاجة تبين وتأكد باللي أنت بار اكزومبل. وراهم المفاتح تاع دار نصيرة، قالهم رميتهم في واحد البلاصة، وكيما كان الحال هذيك البلاصة وبالفعل صابوا المفتاح ثم عرفوا باللي واش يقول هي الحقيقة. كي تأكدوا الشرطة باللي هو بداو يسقسوا فيه، قالوا له واش هي الحاجة اللي تخلي الإنسان يقتل 7 أشخاص ومنهم أطفال. يعني بداو يسقسوا فيه باش يفهموا واش الصرا. قالوا له ديجا وين تعرف نصيرة وانت تسكن في تخمرت وهي تسكن في بالعباس؟ قالهم يا ودي واحد الوقت كنت نروح بزاف للعريس، واحد النهار شفتها في واحد العرس تغني والصراحة عجبتني بزاف. رحت عندها وقلت لها نزوجوا عرفي وانا نصرف عليك. المشكل انه السيد متزوج بولادو. تسمى نصيرة قتلو طلق مرتك وتزوج بيا، وكيما كان الحال محمد طلق مرته وخرجها هي وولادو من الدار. جاب نصيرة سكنها في هذيك الدار واحد يعني شهر ولا شهرين، بصح كان مازال متزوج بها في لاميري، يعني جوست عرفي. كان يصرف عليها فريمون بزاف، وهو مدين لاباس بيه هو والعائلة ديالهم. عندهم اراضي وزيد يربوا يعني الاغنام ويبيعوهم، وكان يروح بزاف بالعباس يبيع الاغنام ديالو، وكان يصرف على نصيرة حتى الدور الاخراني. هادي حوايج هادي كادو، المهم حاجه ما خاصتها معاه. والسيد دخل في طريق عيانه بزاف، ولا ديما السهرات الشراب الغناء، يعني طريق ما تربحش. كي قلت لكم اللي صرف عليها حتى الدور الاخراني، صح الاخراني كانت عنده دار بايعها، كانت عنده قطعه ارض كيف كانت عنده اغنام بقى ربايعهم، كل شيء على جالها. يعني كل نهار تخرج له خرجه، راي عندي خرجه، عندي عرس، خاصني حوايج، خاصني ذهب. السيد جيبو يعني نشوف الدراهم ام يخرجوا بصح المدخول قليل بزاف. سما كيما قلت لكم يظل يسهر، والحاله يعني سما بابات محمد اللي كان حاكم الاعمال مع وليدو بدا يصقي عليه، يقولوا الدراهم وين راحوا، السلعه وين راحت، يا ودي مع من راك تدور. وهو ما عجبوش الحال ويقول راني كبير ونعرف
إصلاحي. تحقيق بين اللي محمد صرف على نصيرة أكثر من 250 مليون. 250 مليون يعني نهضروا في 2000 تربة. ماجيني شحال القيمة ديالها كانت عالية. مي مع الآخر ما لحقشوا نصيرة بدات تحس باللي المزمز راهو يخلص، رغم قلة الشي كان مازال يصرف عليها وعلى ولادها، مع العلم انه يعني العلاقة ديالو مع ولادها كانت هايلة. ما تيماجينيوش شحال هي ولات تشكيل صاحبتها واختها وقالوا لها سرحيه وش ديري بيه. دوكا ما عندوش المزمز، الوغ كو السيد ربح العيب مع العائلة ديالو وحتى باباه، لانه باباه مع الاخر كراه منه، قالوا الدوار كامل او يعس فينا كامل يضحكوا علينا، تسمى قالوا راني متبري منك، والمكان الوحيد اللي يقدر يروح له يعني محمد هو نصيرة. في 29 جونفي 2003 راح محمد عند نصيرة وتفاهم هو ويحيى اللي كان خليل اخت نصيرة، وفي نفس الوقت يكونوا وليد خالتها، متفاهموا يديروا سهرة. كان يحيى هذا موالف يجي بزاف عند نصيرة واختها، وتماك تعرف على محمد ولاو بزاف بروش. يعني قد ما كان محمد بروش لنصيرة واختها كان بروش لمحمد، حتى انه بعد ما صارت الكارثة بزاف جيران شكوا فيه وقالوا مستحيل تصرى حاجة في هذيك الدار وهو ما على بالوش. بس علاش ما قالوش يعني الشرطة هذا الشيء؟ ما على بالناش. كما قلت لكم تفاهموا يديروا سهرة والشراب حاشاكم بالصدفة جات ميمونة صاحبة نصيرة، اسكو ضربت مع مرت باباها كانت شفاو. مع الاول قلت لكم باللي بين الضحايا كانت واحدة صاحبة نصيرة واختها واسمها ميمونة. المهم شراو بداو يسهروا ويشربوا المخدرات وحيلة. وهنا محمد يعني حس باللي نصيرة حطت العين منه، تسمى قالها وش بيكي غير الخير ما كيش كالعادة، وهي قاعدة تقولوا لي ما كاين والو يا ودي شرب واسكت علينا ما كاين والو. وليت تشوفيه على اساس راجل مفلس، ماشي على اساس راجل كيما كان مقبل كي كان يفورني عليها. من بعد يحيى قالها ما انا نروح ما نقدرش نبيت عندكم باسكو متزوج ومرته ما تخليشو يبات برا. سما يحيى خرج من الدار ونصيرة واختها وصاحبتها بداو يتشاوروا على محمد ويضحكوا عليه. بدا يقولها وش بيك كنا لاباس نضحكوا ونقصروا وش اللي تبدل، وهي تقول نفس الكلام يا ودي ما كاين والو سكتني بركة. في ضربة بدزقة سما أخت نصيرة وميمونة شموها قارصة وخرجوا من الصالون وراحوا لاشامبر يرقدوا. تسمى نصيرة قعدت مع محمد وحدها في الصالون، وكي بدا يعني سي يقدم لها هي بعدت عليه. وهنا السيدة دخل في حالة يعني هستيرية، يقولها تبدلتي كي كنت بدراهمي ما كنتيش هكذا، دوكا كي نقصوني الدراهم ما وليتيش مليح. وهي قاعدة تقول برك ما تعيط الدريري راهم راقدين. وهذه الكلمة ما حملهاش، تعرك في داري. هذه الكلمة دخلته في زنقة الهبال. وعلى بالكم مع الشراب والكاشيات ايتو الشوط راسو ما كانش بيان، يعني زاد عليه الحال كثر واكثر. حسب اقواله حسب اللي تكلفت له عطاها كامل الدراهم والاراضي الديار، ومن بعد فينالمون حوزته كيما احنا نقولوا كالكلب، وزيد خسر مرته وولادو حتى العائله ديالو. ساره راحت ترقد مع ولادها وهو دخل الكوزينه وبدا يخمم ويخمم يطلع ويهبط، يعني اللي طلع راسو شاف ساطور يعني شاقوره صغيره جايه فوق الفريجيدين اللي قطعوا بها اللحم. وهنا جاتو افكار شيطانيه، حكم هذاك الساطور وراح ديريكتو مول الشمبره تاع نصارى اللي كانت راقده مع وليدها. دخل عندهم للشمبره وبدا يشوف فيهم، وفي ضربهم بالساطور وقتلهم بدون رحمه. من بعد وليد نصيرة الكبير فطن وجا للكروار كي شاف لا شامبر يعني تاع يمه وخوه صابها ميتين. وهنا محمد راح ليه ويعني قتلوا بدون رحمه، مع العلم انه قال له عمي ما تقتلنيش ما درت والو. من بعد جاز على شامبر وقتلهم كامل. زوز ذراري اللي بقاو ميمونه واخت نصيرة قبل ما سلكت حكمت موسى يعني وقاعده تدافع على نفسها، لكن غلبها وقتلها. وميمونه بالرغم من انها كانت مجروحه ناضت وسيد تهرب، لكن كيف تبعها فتح الباب تاع لاصال دو بان وقتلها. وهذا الشيء كامل قام به بدون رحمه، يعني الغضب والانتقام ديالو خلاه يقتل 7 اشخاص منهم 4 اطفال بدون رحمه. مجزره تاع الصح. من بعد تفقد كامل الجثث وتاكد من الموت ديالهم، وعاود رجع للغرفه تاع نصيرة وقعد يبكي. هذاك وين استوعب واش دار. حكم نصيرة عنقها وباسها مجبين حسب اقواله وقالها حبيتي تضيعيني اما لا طفرتها فيك. من بعد قطعت تصويره وليفريطامي تاع نصيرة وخت خرج وخلى موراه مجزرة تاع الصح. حكم طاكسي وعاود رجع التخمرت وقال للشرطة بلي الايام اللي جازت بعد هاد المجزرة جوزها كامل الشراب، باسكو كل ما يعني يصحى يتفكر واش داير ويسمع هديك يعني العياط. والشرطة كي قالت له علاش ما سلمتش روحك قالها ما خممتش فيها، خممت ننهي حياتي حتى جيتو ليا. حكم على محمد من طرف محكمة بن عباس بجناية القتل العمدي مع صدق الإصرار والترصد وارتكاب أعمال وحشية ضد الضحايا، وحكم عليه بالإعدام. أما يحيى صابو بزاف أدلة بعد التحقيقات تؤكد أنه كان عباله وقائع القتل العمدي بجناية عدم الإبلاغ على وقوع جناية واستهلاك المخدرات وتوزيعها، وأنها مدة عقابه وخرج
وخرج كيسقسى محمد علاش قتلت الدراري، نقولوا زعما ميمونة حاولت تدافع على نفسها، اخت نصارى كيف والدراري علاش قالهم كي كنت في هذيك الحالة وليت ما نفرقش ما بين الصغير والكبير، اللي يجي في طريقي اعطيته. وبالرغم من بشاعة الجريمة بصفة عامة الناس تأثرت اكثر على الاطفال، سيرتو كانوا يعرفوهم وصرف عليهم ويحبهم وكان يتفاهم معاهم، لكن للاسف الغضب، المخدرات، الكحول، يعني هادو كامل مخلطين خلاوه ما يفرق بين صغير ولا كبير. هاد الجريمة هزت ولاية سيدي بلعباس ولليوم الناس مازالهم شافيين عليها. ربي يحمينا ان شاء الله من هاد الحوادث المفجعة، ربي يهدينا كامل ان شاء الله. وهذه القضية تاع اليوم كالعادة خلوا لي رايكم في لي كومنتير، ما تنسوش تخلوا لي جيم وطابونيو هيك تبه يوصلكم جديد، ونقولكم تهلاو بزاف في رواحكم. سلام.